السلام عليكم خوتي خواتاتي، ça va عليكم؟ كلشي بخير، هاني الامور. مرحبا بكم، مرحبا بالجميع. وهذا الفيديو هذا درتو اطلالة خاص للشكر جميع الاساتذة والفنانين والفنانات اللي شاركوا. ما نسوش استاذ محمد الزاوي، الشكر ليه خاص خاص للتعاون ديالو والتنشيط ديالو، والشكر خاص للسي استاذ عبد الله الوغشيت، والشكر خاص لمجيد التازي مدير اعمال الفنانين، والشكر خاص مديرة جهوية الثقافة جهة الدار البيضاء سطات حفيظة خيي، السي عبد الواحد مؤذن والسي الحبيب الصفر اللي كنشكرها الشكر خاص. والشكر لرئيس مجلس مقاطعة الفيدة السي محمد قليوين، والشكر خاص للمدير عز الدين اللي هو مدير مسرح عبد الله الصناجي الفيدة، والشكر خاص للأستاذ المدير مسرح بالمسيك. ولهذا كنقول لكم شكرا شكرا على المساهمة، جميع المساهمين اللي ساهمت. ولهذا بغيت نقول لكم عن قريب ما تمشيو فين ان شاء الله، كاين واحد المهرجان عن قريب اللي هو مهرجان شبابي، والمهرجان غيكون شباب وشابات، ونتمنى ان شاء الله ما يبقاش غير مهرجان محلي، ما كرهناش يكون ان شاء الله مهرجان اللي هو وطني، وعلاش لا. لهذا كنشكر جميع الفنانين والفنانات اللي شاركوا في المهرجان لا ديال الوثيقة الاستقلالية ديال عيد المراة، وسمحوا لي نسيت شي حد. لهذا كنتمناو التوفيق للجميع، ومرحبا بكم وشكرا لكم. وهاد الاطلاله درناها خفيفة، وما نقول لكم غير مع السلامة والى اللقاء.